ها الفساد، ها هو كيهز، ها الفساد، ها الوثيقه. السلام عليكم الاخوان اخواتي، في هذا الفيديو، هادو الصحافه الله يعطيهم الصحه، تفضحوا المستور الاخوان، تفضحوا المستور. نخليكم مع هذا الفيديو تشوفوا شي حوايج قالوا على الصحه، برافو عليهم، وشي حوايج قالوا على الفساد. يلا خليكم مع هذا الفيديو الاخوان. علاش وصلنا لهذه المرحله؟ في مناطق منسيه ما عندهمش ال connexion ولاو كيخرجوا. علاش وصلنا لهذه المرحله؟ حوفات عورات. عرفتي السؤال؟ بسبب اشياء بسيطه. عرفتي علاش سي اشرف وصلنا لهذه المرحله؟ لانه شحال وحنا كنهضروا، موجود ماشي غير انا وياك، كاين مجموعة صحفيين في المغرب وفاعلين ونشطاء ومؤثرين كيهضروا شحال، وهاد المنظومة هذه كتهضر. واش رجل السياسة اللي هو اللي خصو يلعب الدور في انه يكون وسيط او يتواصل مع الناس ما كاينش، غير الناس ما بقاوش كيتيقوا فيه. فين رجعوا كيتيقوا فينا حنا اللي كنقلوا لهم الهموم ديالهم وكنوصلوها بواحد الطريقه، ما بقاوش كيتيقوا هما في الفاعل السياسي. والخلاصة ديال هادشي هاي، ها انتم كتشوفوا هاد التصاور هادو. انا هاد الاسبوع هذا كنتفاجئ بيونس تيتعرض لجميع انواع حتى الهجوم بسبب انه ناقش واحد الموضوع من صفحات ما يمكن نقول عليها الا الله يهديهم. لان ما شوف، انا كمواطن مغربي ولا كناشط فيسبوكي ما نقدرش نحط تصويره sponsorisée من جيبي من فلوسي باش نهاجمك، الا ولا كان شي واحد اخر دافع عني. ودابا المشكل هذوك راه دايرين sponsor لاي حاجة فيها الهجوم على شي حد دايرين لها sponsor. ديك بن كيران. لا كلشي sponsor، كلشي sponsor. انا تنتفاجئ حتى les posts اللي كنحط، انا ما كنقراش التعليقات وما كنطلبش من الناس يتفرجوا فيا خويا، mais بعض المرات كطيح عينك في شي تعليق. انا واحد قررت نجاوب، ملي دخلت الاخر لقيتو، واش لقيت هاد ال commentaire، انتم كتشوفوا شي واحد screen السي يونس، فهمت؟ كتلقى انه التصويره الاولى في ال profil ديالو ديال تصويرته مع عزيز اخنوش، كيقول لك واش ما عندكش شي حاجة من غير اخنوش تهضر عليها؟ غريب. غنرجعوا للموضوع ديال الصحة واكادير. هادشي اللي طرا في اكادير ما هو الا نقطه، وانا داكشي اللي دار الوزير والنزله ديالو لاكادير، واللي دابا بدا كيستعد انه يصلح الغلط اللي هو بغلط اخر ديال الهبطه ديالو لاكادير، انه يدور في مجموعة ديال المناطق في المغرب. ولكن واش هذه المشية هذه ديالو لاكادير انت باش ما كتبانش لك انها فتنة كما كتبان ليها؟ شوف، انا كنقول ملي كتفركع، ملي كتفركع الطاوه ما غيصلحش انك تمشي تجففها وتسميتو، سيري جيب طاوه اخرى. ملي وصل الحال انه الناس، المواطن المغربي راه انسان بسيط وزوين وظريف وماشي خايبة باش نتفاهموا. المواطن المغربي والله الا والله الا ابيض. والله الا المواطن المغربي قلبه ابيض. وكينسى الزربه. هاي دازوا عليه بزاف. فعلاش شنو ملي هذا الانسان هذا قلبه ابيض وزوين وغيوصل انه يخرج للشارع وكيقول لك ضربني ما عنديش مشكل، ولكن ضربني ودير لي الصحه، انا ها ضربني وجيب لي الصحة ما عنديش مشكل. انا كنقول لهم هذه النقطة هذه خصني نوضحها، لانه كاين بزاف ديال الناس كيعارضوني فيها، كنقول لهم راه المغرب راه ما عندناش مشكل مع الصفراء، يا ما دازوا اكثر من هادو اللي كيسرقوا. راه عندنا دار السكة كطبع في الفلوس، يا هاد الهبل. راه المغاربة البؤساء راه كنقول لهم الفاسدين اخويا يونس، راه ما كاينش واحد 1000، الا جمعنا 1000 في المغرب كامل راه عدد الوزراء اللي عندنا ما يمكنش نقولوا كاملين فاسدين، عدد البرلمانيين اللي عندنا ما نقولوش كاملين فاسدين، نقولوا 90% فيهم بجوج الوزراء البرلمانيين، يلا يعطوك واحد 200 واحد بالوزراء. شحال عندنا من وزير؟ 11 واحد. زير كاع المؤسسات طير تتعيا وجمع دوك الفاسدين كاملين تلقى 1000. غير هما عندهم القرار علاش كيبانوا كثار، وكنقول لهم عطيو غير المغاربة حقهم اصاحبي. دابا المغربي انت كرئيس جماعة سرقتينا يونس، انت سارق واحد الميزانية ديال مثلا 100 مليون، ولكن موفر لي الصحة بالمجان، موفر لي التعليم بالمجان، الجودة ديال السكن، غير دوك الامور اللي انت عندك في الدستور موفرهم لي. واش غتسوق لديك 100 مليون؟ انا غنقول لك سير سرق ودبر راسك اصاحبي، زيد واحد 100 مليون من عندي عطيتها لك cadeau وكمل في هذه الخدمة. كمل في هذه الخدمة. راه هادشي كاين دابا كيقول في واحد الدول المتقدمة، راه ما عندنا ما كاينش شي دولة متقدمة ما فيهاش الفساد. على راس الان ديال الميريكان غير هو المواطن لهيتيه، باش لهيتيه بحقه عطيتيه سديتي ليه فمه. كيعرف بلا ملي غيشدك في الفساد، كيعرف ملي غيشدك في الفساد غتمشي تحاسب، غتحاسب. نهار يشدك دابا هو ما شادكش وانت الوعي، الوعي هو اللي حنا الاشكالية. شنو هي الاشكالية؟ وكنخرج انا ولا كتخرج انت ولا كيخرج واحد اخر كيقول لهم ها الفساد، ها هو كيهز، ها الفساد، ها الوثيقة. واش يتحرك شي حد؟ واش كيتحرك شي حد؟ ولا واحد كيتحرك. علاش؟ اذا كان رب البيت للدف ضارب فما اهل البيت الا الرقص. اذا كان رئيس الحكومة كيجي الهم الاول ديالو هو يمشي ياخذ صفقة تحلية المياه، هو يمشي لداك الشيء ديال الغاز، هو يمشي لداك الشيء ديال الطاقة الشمسية، هو يمشي كيمشي. طاير لك شي. انا استغرب والله الا استغرب في هذه المواضيع هذو. كتقول دابا normalement رئيس الحكومة ماشي مشكل من شوف انا كما تتشوفوا الفيديو كان زوين، كان رائع هذا الفيديو. نتمنى نتلاقاو ان شاء الله بشي فيديوهات جديد. ما تنساوش تخلوا لنا شي تعليق زوين، شي like. يلا تشاو. نتمناو بان قطاع الصحة يتقاد وتقاد الامور مزيان. يلا نتلاقاو الاخوان في شي فيديو جديد.